السلام عليكم. ده الجزء الثاني من المحاضرة السابعة. كنا اتكلمنا في الجزء الأول عن الماسنج. قلنا هنقول محاضرة عن تطبيقها، بس كان في شوية حاجات عايزين نقولها في الأسهم. يعني كنا خدنا اللي هو الروف باي اكستروجن ده. لو جيت مثلا عايز أعمل حاجة أو بلاش اكستروجن، خلينا الأول ناخد نوعية الروف ده. لما كنا بنرسم الروف ده كان بيبدأ يديني زوايا للأضلاع بتاعته. لو عايز أعدل في أي ضلع كنا بنعدل من هنا، وبدأنا نعمل أشكال بيه. وكان ممكن ألغي كل الكلام ده وأبدأ أضيف أو أشيل الأسلوب بتاع الروف ده وأبدأ أشتغل عليه عادي، مفيش مشكلة. هنعمل حاجة مثلا وليكن تمام، مثلا حاجة زي كده. هعمل بس حاجة مربعة شوية. تمام، كان عندي نوع سقف زي ده. طبعا ممكن أضيف الميل على ضلع واحد وأبدأ أضيفه على أضلاع، أو ممكن أضيف الأسلوب أو سهم الميل الموجود عندي ده، حاجة زي كده. لما كنت ببدأ أضيف سهم الميل بتاعي، تمام، يعني كنت بضيفه في اتجاه واحد كده، واديله الميل بتاعي التيل والهيد بتاعي، وابدا اشتغل ويبدا يديني الميل اللي انا عايزه. طيب لو رحت كده على ال 3 دي وقفت، فكده مديني ميل في الاتجاه ده. طيب كنا اتفقنا قبل كده ازاي انا بحدد اتجاه الميل ده. طيب لو عايز اشيل ده خالص، تمام، في اوبشن في ده ظريف هنا كده. انا وانا برسم السهم ده كده، مثلا هرسمه لحد السنتر هنا، تمام، وهروح اقول له بدل ما انا هشتغل بليفلز معين، او اشتغل مثلا من الصفر لكذا واديله ابعاد، لا انا هقول له اشتغل لي بميل معين، اسلوب معين. الاسلوب ده موجود هنا 30 40، انت اللي بتبدا تحدد من هنا درجه الميل بتاعتك. تمام، وهاخد السهم ده وابدا اعمل له ميرور بالشكل ده. تمام، ونفس السهمين دول هبدا اعمل لهم ميرور على الضلع ده. تمام، واروح برضه اجيب سهم ارسم على الاضلاع دي، واقول له اقلب لي ده اسلوب، وابدا برضه كاني بقسم الضلع ده بقسمه لجزئين، وهبدا اقول له اديني حاجه زي كده. كويس. طيب ايه اللي انا عملته دلوقتي؟ انا عايزه يكسر الجزء ده لوحده، وده لوحده، وده لوحده، او يكسر كل ضلع بزاويتين. طب ايه اللي هيطلع لي من الشكل ده؟ طبعا انا مدي زاويه ميل اللي كانت موجوده اللي هي 30، عايز تغير بقى في كل ضلع فيهم على حده بحيث تكسر في الشكل بشكل معين او مدروس، يعني براحتك. انا هسيبه زي ما هو كده وابدا اقول له فينش. واروح في ال 3 دي هيديني شكل سقف زي كده. طيب شكل السقف ده لو حابب امده بمدى معين، هنقلبه كده نشوف اكتر، حاجه زي كده. تمام. طيب لو حابب امد السقف ده شويه، هدخل على الروف تاني. تمام، وهروح ارسم نفس الحكايه، هرسم سقف كده، بس انا حابب اخد اتجاه واحد، يعني حابب السقف يتمد في الاتجاه ده فقط لا غير. تمام، فهقول له ده برضه 20، اديله نفس البعد بتاعي. تمام، وهبدأ اقول له المرة دي اديني سهم كده، وبرضه ده اقول له اقلب لي من هنا، ما ننساش الخطوة دي. هبدأ اقول له اديني برضه حاجة بالشبه. تمام، مجرد ما اقول له فينش خلاص، لان انا اديته نفس الزوايا اللي هي 30، فهيديني حاجة شبه كده. تمام، ممكن ابدا اقول له جوين جيومتري الكلام اللي انا عملته ده، موديفاي، وابدا اديني جوين لده مع. خلاص، لو قلبت الكلام ده هيد لاين يبدا يوريني السقف بتاعي.
على حسب ما انت عايز تمد السقف بتاعك ده قد ايه اتجاه. طيب همسح ده خالص واروح ارسم نوع سقف تاني. كنا اتفقنا قبل كده اللي انا عشان ارسم على الواجهة او حاجة عندي طريقتين. انا عندي الريفرنس بلين. الريفرنس بلين ده ممكن اديله بعد من هنا، اديله نيم قصدي من هنا اي نيم. تمام، واروح اقول له افتح لي الواجهة دي مثلا، وابدا اقول له سيت ورك بلين. انا هشتغل على الواجهة، ممكن اقول له بيك طبعا او اشتغل باي نيم واقول له انا عايز اشتغل على الريفرنس بلين. طيب في الحالة دي هروح اجيب السقف بتاعي اللي هو باي اكستروجن، وهبدأ ارسم السقف بتاعي. انا عايز ارسم حاجة خلينا نرسم حاجة صغيرة كده. تمام، معلش نرسم حاجة كده مثلا. ده السقف اللي انا عايزه بالشكل ده. تمام، ادي السقف اللي انا رسمته عندي. همده شوية دلوقتي، نعدل في ابعاده عادي. اقف على البلان تاني او على ليفل 2 عشان ارسمه على ليفل 2، وهقول له مثلا خلي لي ده روتيت وروتيت، خد لي كومينج روتيت وهات لي حاجة شبه. تمام، انا عايز من الاخر اعمل حاجة بالشكل ده بس تبقى مظبوطة. يعني بص هنا في تداخل وفي شوية حاجات مش مظبوطة. لا انا عايز اعمل حاجة بالشكل ده بس تكون مظبوطة يعني، واعملها بسهولة. يعني مش عايز ادخل في قصة ماس وحاجات عشان اعمل حاجات بسيطة ممكن اعملها بأوامر عادية. طيب هنزل بس بالسقف ده شوية. المفروض ادخل على الايديت او ادخل على الايديت بتاع ده وابدأ اقلل ارتفاعه شوية يعني. تمام، هقلل في ارتفاعه بالشكل ده مثلا. تمام، وهبدأ اقول له فينش. خلاص ادي نوع السقف بتاعي. طيب مبدئيا هروح اقول له نوع السقف ده كان فيه امر هنا اللي هو بتاع الروف ده اللي بيبدأ يعمل جوينت للروف مع بعضها. ببدأ اختاره الاول. فين؟ لا مش ده، معلش، موديفاي. موديفاي عند الامر ده اللي هو جوينت روف اللي هو ده، هضغط عليه. اول حاجة بعملها بقول له ده الايدج بتاع السقف بتاعي انا عايز اعمل له بيك مع ده، فبدأ يعمل لهم لي جوينت مع بعض بالشكل ده. كويس أوي. طيب فاضل عندي مشكلة اللي هي مشكلة الفويد ده مع ده، اللي انا اعمل فويد بالشكل ده مظبوط. لو دخلنا على كنا خدنا موديل ان بليس اللي هو ده. تمام، واروح اقول له انا عايز اعمل حاجة للروف. تمام، والحاجة اللي عايز اعملها للروف اللي عندي دي عايز اعملها فويد لان عايز افرغ الشكل بتاعي. وهبدأ اقول له بيك. طبعا اقول له سيت ورك بلين يعني عشان يعرف، لان هو فاهم السيت ورك بلين بتاعي على اللام بتاعي. اقول له هو ده السيت ورك بلين. بيك بلين هو ده اللي عايز افرغه. تمام، طبعا انا بعمل فويد عشان محدش يروح يعمل سوليد. تمام، وهبدأ اقول له مشي لي ده كده. طب ليه ما قطعش؟ لازم انا اروح على امر قط من هنا واقول له شايف الشكل ده، ده يعمل قط مع ده بالشكل. طيب هروح خلاص كده انا عملت الجزء اللي انا عايزه. هروح على البلان او السايت بتاعي وهبدأ اقول له ميرور لده. هيطلع لي ايرور اللي هو مش هيعمل جوينت مع الجزء ده وبتاع. تمام، لا انا هروح اقول له انا عايز
اعمل جوين ده مع الروف ده، تمام، فيبدأ يديني الشكل بتاعي. طيب المفروض ابقى عارف بقى ابعاد، يعني ابعاد الحاجة اللي انا هشتغل عليها دي، او عايز اقلل من هنا شوية او اقلل من هنا شوية. المفروض بتبقى اقل من كده طبعا، تمام. المفروض اظبط ده كله بقى بالابعاد بتاعتي الصح، يعني اللي انا حابب اشتغل عليه. تمام، فيبدأ يديني حاجة متقاطعة بسهولة بالشكل ده. هروح اقول له اعمل لي جوين ده مع ده، وده مع ده مثلا، وده مع ده، خلاص. تمام، المفروض لما ترسم دلوقتي تحتهم مثلا، لو قلت له اعمل لي اندر لي، وريني مثلا اندر لي للسقف بتاعي والليفل 2 مثلا. معلش الابعاد مش مظبوطة، مظبطناش احنا قوي. بس لو قلت له دلوقتي اعمل لي مثلا حوايط، والحوايط دي ابدأ اربطها لي باتاتش مع مثلا لو حاجة شبه كده مبدئيا، أي حاجة. أنا عايز أوريكم فكرة إن أنا أعمل أتاتش مع الكلام ده يعني. تمام. طيب وهبدأ أقف على 3D، تمام، وأمسك الوول. المفروض طبعا تبقى مظبوطة مع الأبعاد بتاعتي والدنيا بتاعتي، وأبدأ أقول له أتاتشن بقى مع كل سقف من دول. أبدأ أعمل أتاتشن لل... للشكل بتاعي. طيب لو ما ظبطتش طبعا أتاتش، لأن ده كذا سقف يعني، هعمل له إيديت بروفايل، مفيش مشكلة. طيب في شكل تاني حابب برضو اعمله معاكم، اللي هو لو عندي نروح كده نعمل روب برضو، او النوع مفيش مشكلة. وهبدأ اقول له شيل لي برضو اسلوب من الروب بتاعي، واروح اعمل مثلا حاجة شبه كده. تمام، والحاجة دي خد لي من السنتر بتاع الدايرة بتاعتي، وليكن حاجة كده مثلا. تمام، وهاخد هنا زاوية وليكن 15. تمام، وهاخد ميرور للضلع ده. تمام، ممكن ألغي دول خلاص مش محتاجهم، وآخد لاين كده 45. الشكل ده 45 خلاص. ايه اللي انت عملته؟ انا رسمت، بس كل اللي انا برسمه ده عشان ارسم حاجة بالشكل ده تبقى مظبوطة عند سنتر معين، خلاص. طيب ايه الفايدة؟ ممكن اروح اقول له ضيف لي ايدج، كنا اتكلمنا على دي قبل كده. ممكن اقول له ضيف لي ايدج زي ده من هنا لهنا، ونفس الايدج ده من هنا لهنا. تمام، وهقول له بس امسك لي النقطة اللي في النص دي، واقول له مثلا ممكن من هنا او من هنا. طبعا هقول له دي انا عايز 1000 اللي هو متر مثلا. هات الشكل اللي انا عايزه، خلاص. طيب اقف تاني، اوكي خلاص. ابدا اقول له هات امر زي امر array. تمام، هجيب array واقول له انا عايز اشتغل radial، واخد حاجه زي كده، وابدا اقول له وليكن 45، نخلي مثلا 8 او اوكي. تمام. طيب فيديني طبعا ممكن اضيف هنا سلندر معين، او دي تبقى تغطية معينة، او فعندك مفيش اي مشكلة ان انت تعمل حاجة زي كده يعني. تمام. طيب ممكن نعمل ايه تاني؟ لا اسف، كان في حاجة برضو اللي انا لو عملت حاجة زي الروف ده. خلينا على ليفل 1، معلش هرجع اللي محتاج اعمله على ليفل 1 لهذا ليفل 1 مثلا، واقول له اعمل لي
الروب بتاعي، بس المرة دي هبدأ أضيف الزوايا بتاعت الميل بتاعتي حاجة زي كده. تمام. الروب بتاعي لو بصينا هنلاقيه مثلا على نقف على واجهة أحسن، هو طالع من ليفل 1 ل2 لأن أنا عامل ميله كبير جدا وعامله أساسا مساحته كبيرة جدا. قاصد عشان أوريكم حاجة صغيرة هنا إن أنا ممكن أمسك من هنا وأبدأ أقول له في حاجة اسمها كات ليفل، أنت عايز تعمل كات عند أي ليفل. تمام. طيب بيفيدني في إيه الكات؟ في الحاجات المايلة للقراميد والكلام من ده، لسطح معين لو عايز أركب قراميد أو حاجة أعملها بروف أو بسهم. طب عايز أوطى عن كده، عندك أوفست هنا، ممكن أقول له أوفست مثلا وليكن 1000 مثلا. تمام. 2000 3 مثلا على حسب يعني 2، على حسب شوف أنت عايز المقدار قد إيه فيدينا حاجة زي كده. تمام. وتبقى الدروة طبعا بتبقى طالعة من هنا، وأبدأ أرص القراميد أو الكلام من الكلام بتاع القراميد هنا، وهنتكلم على القراميد إن شاء الله يعني في مرة إن إحنا إزاي نرص قراميد على شكل زي ده. تمام. دي طبعا في حاجة هنا كمان عايز أوريها لكم. طبعا ده الأسلوب بتاع السقف، ممكن تبدأ تغيره من الإيديت على الجنب هنا، أو أروح آخد قطاع مثلا في السقف ده وأحط حاجة مثلا كده مثلا، أبدأ أقول له جود فيو مثلا. طيب الكونكشن هنا اللي ما بين أو اللي بيحصل عندي هنا بيتغير إزاي أو ليه هو فرضه كده؟ أنا ممكن أبدأ أغيره من هنا. تمام. ان انا اغير القط بتاعي وشكل القط بتاع نهاية السقف. ده النوع الاولاني. النوع اللي بعديه اللي هو يبدأ ياخد دي مش عمودية. يعني الاولانية لو بصينا هنلاقي خد الضلع هنا عمودي، لا هنا خد في الاتجاهين. الاخرانية تمام اللي هو بيكسر المفروض بيدي زاوية معينة، ممكن القطاع بس مش موضحها، بس هو اللي عايز اوضحه لكم من الامر ده، اللي هو بيبدأ يغير لي بزوايا القطع بتاعة زوايا القطع بتاع الكونكشن بتاع السقف تبقى عاملة ازاي. يعني حتى لو غيرناها في 3D كده ممكن نلاحظ الفرق. طبعا هي حاجات بسيطة جدا للكونكشن، تفيد لو انت هتشتغل شوب دراونج او حاجة عن المبنى بتاعك. تمام. طبعا هي ستاندر بتبقى مظبوطة على دي، اللي يبقى السطح عمودي من تحت او مستوي من تحت يعني. وده بيبقى عمودي، يعني لازم بيبقى ده عندي موجود عمودي. عايز تغير الكونكشن اللي دي تنزل للنهاية كده مفيش مشكلة. تمام. دي من الحاجات اللي كنت عايز ازودها على المحاضرة دي عشان ما ننساش. طبعا كنا قلنا قبل كده ازاي اغير السقف بتاعي، الغي الكلام ده خالص، اقول له نون. طبعا هي بتبقى مظبوطة على نون يعني، فيرجع للسقف العادي بتاعي اللي انا كنت شغال عليه. طيب السقف برضو ممكن، احنا قلنا قبل كده ان احنا ممكن نحوله لجليزنج من هنا او الازاز او الكرتون. طيب ممكن ابدا اديله تقسيمات. احنا كنا قلنا قبل كده ان انا ممكن من الجريد من هنا ان انا ابدا احط كرييت لجريد او ارسم شكل السقف بتاعي. تمام. او ادخل على ايديت من هنا. تمام. وابدا انا اديله اقول له انا عايز ادي لي اوت معين بمسافات او بارقام او على حسب يعني السبيسنج اللي بين الجريد نفسها كده. انا احط جريد بس، وممكن اقول له مثلا 1000 مثلا اللي هو متر مثلا في متر من جوه مرة واحدة لو انا مش عايز ارهق نفسي في تقسيمات وكده. تمام. فيبدأ يديني التقسيمة المتر في متر اللي انا عملتها على الشكل بتاعي. تمام. بدأ خلاص خلص الشكل بتاعي، قلت له اوكي خلاص. تمام. طبعا ده كله ازاز. طبعا اللون انا هغير بس عشان اللون يبان. طيب انا اديت تقسيمات من جوه. كان لو عايز اغير element معين، element زي ده ممكن امسكه اعمل select تاب زي ما عملت من شويه،
واقول له ده سوليد او فويد او ازاز مثلا زي ما هو موجود. او ممكن امسك كل نوع السقف كله وابدا اقول له انا عايز مثلا في الاول هنا ممكن اقول له طبعا ده الكات كونكشن هيبقى عامل ازاي، او اقول له البانل بتاعتي عامله ازاي. البانل دي انا عايزها ازاز او كلها مره واحده، يعني ممكن اقول له سوليد كله سوليد مره واحده، بدل انا ما اقعد اغير اليمنت. او لو عايز اغير كل السيستم مره واحده، فببدا ادخل من هنا اقول له الكيرتن بانل والله شكلها كده. تمام. ودي ممكن احنا نعمل من فاميلي كيرتن بانل. طبعا انا هخليها ازاز تاني. تمام، احولها لازاز تاني خلاص. طبعا ممكن اعمل انا البانل دي واعمل لها لود على المشروع والاقيها نزلت هنا من فاميلي طبعا يعني. تمام. طيب ممكن ابدا اضيف منيو، يعني المنيو بتاعتي البوردر بتاع الاسطح الخارجيه او الخطوط الرئيسيه دي ممكن ابدا اغيرها من هنا. انت عايز مليون شكله عامل ازاي؟ يعني والله انا عايز مثلا حاجه شبه كده مثلا. يعني مش هحط كله عشان الملف تقيل، بس جرب ان انت تغير في دول، فيبدأ يحط للتيرر بتاعه والتقسيمات الداخلية حاجة والبوردر الخارجي حاجة، سواء بقى في الاتجاهين، يعني برضو في الأفق والرأس لو عايز تغير يعني. تمام. أنا هسيبها عملتها في واحدة بس كده ومش كاملة، ونعمل أوكي ونبدأ نشوف. تمام. بدأ يغير معايا البوردر الخارجي ويحط على دول حتى المليون. كل الرأس خلاص بدأ يحط عليه المليون. الأفق طبعا تدخل تغيره من جوه. طيب أنا عايز أعمل حاجة صغيرة وأوريكم حاجة صغيرة بس. لا، أنا ممكن أشيل ده خالص وأروح أعمل بس نوع سقف صغير معقول كده. أي حاجة كده مثلا. طيب النوع ده هبدأ أحوله لإزاز عشان يبقى سريع معانا. هو خد آخر حاجة طبعا كنا شغالين عليها. تمام. أنا المفروض أفرغ ده كله أو أكبر نوع السقف شوية بس عشان صغير أوي. تمام. طيب هدخل أشيل ده كله، مش محتاج أنا الكلام بتاع المليون ده كله مثلا. أقول له نعم. تمام. هنا أقول له تقسيمات متر في متر. أوكي مفيش مشكلة خلاص. بدل ما أقعد أنا أمسح مليون من هنا أو أغير من هنا. تمام. متر في متر. طيب أنت المفروض لو مثلا السطح ده كله قراميط أو كده، طبعا هنعملها بكذا طريقة بس دي طريقة منهم. أو مش شرط قراميط، لو عايز تعمل هنا تشكيلات معينة، أنا المفروض أروح أبدأ أقول له افتح لي نيو فاميلي. والنيو فاميلي دي زي ما عملنا قبل كده حاجات اللي أنا هعملها خاصة بالكيرتن بانل. يعني ندور هنا على حاجة اسمها كيرتن بانل. تمام. وبعد ما اجيب التمبلت بتاعتها الموجودة عندي، هبدأ ارسم عليها اي شكل. تمام. هنسيبها ان شاء الله لحاجة في التطبيق، وندي كذا طريقة للكيرتن. تمام. المهم انت بتجيب الكيرتن بانل بتاعتك من هنا ايا كان النوع بتاعها. تمام. وبتبدأ تعمل موديل لواحدة بس منهم، وابدأ اعمل لها لود على المشروع بتاعي. بتبدأ تشتغل مفيش اي مشكلة. ده طبعا كل الحاجات الموجودة عندك سواء للانوتيشنز او حاجات مثلا انت شغال عليها بتجيبها من فاميلي هنا، وكنا اتكلمنا على الجزئية دي قبل كده. تمام. طبعا في حتى للدور كيرتن وول اللي انت تبدأ تشتغل عليه من هنا او غيره او غيره. تمام. كيرتن وول اهيت متر الكيرتن وول. انت لو عايز تظبط حاجة في الكيرتن وول نفسها. طيب انا ما كنتش عايز دي بس هو هنا اللي انت ممكن تعمل حاجة او تقسيمة معينة للكيرتن وول بتاعك. الحاجات دي حبيت اقولها عشان كنا عدينا الجزئية دي، فنقول شوية حاجات برضو الناس تبدأ تطبق عليها، ونبدأ نشوف كل شوية كده ننزل حاجة حوالي نص ساعة أو حاجة
بحيث الناس تبدأ تطبق عليه. طبعا البانل دي لما تعمل فاميلي للحاجة بتاعة البانل نفسها تبدأ تلاقيها هنا أو تقلب السيستم من جوه زي ما اتفقنا. شكرا.